بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا حي يا الله، يا الله يا قيوم يا الله، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم يا الله الصمد. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحيني. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحيني. يا فتاح يا الله، يا عليم يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا خافض يا الله، يا رافع يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا مالك الملك يا مالك الملك، يا رزاق يا الله، يا وهاب يا يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم ربنا أنزل علينا ما مائدة من السماء، مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا، عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. الحمد لله الذي بنعمة تتم الصالحات، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور، الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة، الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره، الحمد لله الذي لا يحيب من دعاه، الحمد لله الذي لا يكل من توكل عليه، لا غيره، الحمد لله الذي هو ثقتنا حين تنقطع، عنا الحيل، الحمد لله الذي هو رجاؤنا حين تسوء الدنيا، حين تسوء ظنوننا بأعمالنا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا حي يا الله، يا الله يا قيوم يا الله،
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم يا الله الصمد. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم ربنا أنزل علينا ما مائدة من السماء مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. الحمد لله الذي بنعمة تتم الصالحات. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره. الحمد لله الذي لا يحيه من دعاه. الحمد لله الذي لا يكل من توكل عليه لا غيره. الحمد لله الذي هو ثقتنا حين تنقطع عنا الحيل. الحمد لله الذي هو رجاؤنا حين تسوطننا بأعمالنا.